सऊदी अरब में 29 तक रात की दुआएं वित्र सुने। समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यंक़ज़ी मअरूफुहु अबदा। अल्हम्दुलिल्लाहि बिजमीइ महामिदिहि अल्लती ला तुहसा अददा। सुब्हान मन ला तनामु अन्हु अलउयून। सुब्हान मन ला तराहु फिद दुनिया अलउयून वला तुखालितुहु الظنون ولا يصفه الواصفون। يعلم مكاين البحار ومثاقيل الجبال وعدد ورق الأشجار. الحمد لله حليم على من عصاه. الحمد لله قريب ممن دعاه. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم الجنة هي دارنا ومقامنا وارفع اللهم فيها درجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبادك بنو عبادك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين لا ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم لا تخرجنا من هذا الشهر الكريم إلا وقد غفرت ذنوبنا
وسترت عيوبنا وجعلتنا من المقبولين. اللهم اجبر كسر قلوبنا لفراق شهر رمضان. اللهم اجبر كسر قلوبنا لفراق شهر رمضان. اللهم أخرجنا منه واجعلنا من عتقائك من النيران، وارزقنا بفضلك الجنان برحمتك يا كريم يا منان. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل سوء ومكروه. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر بعزتك وجبروتك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين.